الضحية. مساء الخير خويا، الطوموبيل ما حبيتش تنوض لي. كان رجلا طيبا قبل أن تناديه ياسمين. مساء الخير. ركب. لاباس؟ من بليده انت؟ تكون هنا. واسمك؟ حكيم. شونطي خويا، انا من الجزائر. أعجبه الحال مسكين. دير ال contact بصح ما تنوضش، فهمت من علاش؟ يستاهل. لازم تغلق الباب. قولبت. ياك تعرف. جاو خاوتها باصة. اتشو شو دير معاه؟ شو دير ابراهيم؟ شنو بك تهرب؟ اتشو احبط احبط نهضر معاك، احبط احبط. شو دير معاه اخو؟ شكون انت؟ احبط نهضر معاك. واش دير معاه؟ شكون هذا نهضر معاك؟ ما حبيتش واشي طوموبيل شنو؟ اسمع تنام راسك. طوموبيل ما حبيتش تنوض يا خويا. خوتي هذا الطوموبيل ديالي، شكون هذا نهضر معاه؟ اسمعي الدراهم اللي تسرقوا البارح. خويا واش يا اسمع خويا هذه من الجي. يا ال troisième la police خويا واش ايه دوك يجوا la police تباسي. يا يروحوا. صح انا نهضر معاك، شو دير معاك؟ كيف بهربها؟ ما حبيتش نوض طوموبيل خويا. تحرش بيا انت. يا ودي ها خويا شكون هنا؟ كيف حرجت بيه؟ اسمع شكون هذايا؟ اصبر روح هنا. اصبر نحيت ودي. يا خوك منيح من راسك نتايا. شكون هذا؟ مين كنتي أسمع، شكون هذا؟ مين كنتي؟ كيف مهرب لي طفله اخو. كيف نهرب الطفلة يا مهرب لي طفله اخو. 3 ايام حنا نحوسوا عليها. صاحبي ما تدخلش يا اخو روحك، ما تدخلش مع روحك، اختنا. ما تدخلش روحك يا اسمع مع اختنا. يا خويا. شفتو انا شفت شافني ها هو راكب يا خويا، ها هو راكب. كيف انا الطفلة ندنا ليها نعلم فيه صح؟ شكون هذا راكب؟ شكون معك؟ ما هو راكب؟ راكب في الطوموبيل. كيف انا الطفلة ندنا ليها تمريض؟ يا اخو انا مين لقيتك؟ انا مين لقيتك يا اخو؟ صاحبي قالت لي طوموبيل ما حبش تنوض، واحد اطلع تشو اطلع اطلع تشو monte كارتا شوف لا تنوض طوموبيل. طوموبيل جديد على اسم ديالي يا اخو، هربت لي بها من الدار. نسقسيك حاجة، معليش نهضر معاك انا حدير دوكا. طوموبيل. معليش انا نهضر معاك. معليش صح. ماشي مشكل. طوموبيل انت واش راك تشوف فيها جديدة؟ طوموبيل جديدة. طوموبيل جديدة. هذا قالب حدي انا يا اخو، نهضر معاك حدي انا يا اخو. فيها يا اخو. كيف دير طوموبيل على بلي صاحبي؟ يا اخو واش راك دير معاهم يا هذا؟ صاحبي انا يا انسان، انا انسان اني هابط، انا انسان اني هابط، انا انسان اني هابط. عندي سمانه ملي خرجت من الحبس على جال وهربت من الدار. كنت رايح معاه. وسرقت دراهم من الدار. واش تحب يا اخو؟ دراهم ما ديتهمش انت. واش يا اخو؟ قال لك طوموبيل الطفلة هابط قالت لي يا اخو سبتو مع اختي هذا. يا اخو قاعد مع الطوموبيل يا خويا اخو. عندك هضره. باينة la police دوك قبل ما نروح la police انا دوك نصفيها معاك. يا اخو صفيها معاك ولا بوليس صفيك معاها أنا. واش خو؟ ها قالت لي طوموبيل قالت لي ما حبش تنوض، دخلت للطوموبيل. mécanicien تا mécanicien تا كيف mécanicien طفله؟ ت réparer طوموبيل تا ها ت réparer طوموبيل تقول لك طفله طلع. نعرف الطوموبيل انا. تشهد معنا يا اخو، تشهد معنا يا اخو. نفتح لك دوكا ومن بعد نروح la police، ماشي problème يا اخو. وديها على روحك. راك تضحك يا اخو، راك بديت راك هاك واقف على رجليك عباك يا اخو. ديك نفتح لك انا يا اخو، يا اخو تشهد معنا يا اخو. افتح دوكا يا اخو. لا لا انا حبيت نفتحوها هكذا بيناتنا. انت قرا الفاتحة يا اخو. دبر راسك. اروح هنا. اروحي لهنا اروح. تروحي معاه. اروحي لهنا تروحي معاه ياك. اروح. خلاص خلي مش حاب يشوفها قدامي. ريح تشوفها يا اخو. يدك الله ينور. اروحي تشوفي لهنا. رفد يدك يا اخو. ريحي قدامي. رفد يدك يا اخو. تولي مرتك ودبر راسك. دبر راسك. اقرا الفاتحة تاعك. اقرا انت دبر راسك يا اخو. اقرا راك موضي. راك موضي. يعني موضي. او موضي. اقرا الفاتحة. اقرا اقرا الفاتحة يا اخو. انا اخو مرتك خويا حلالك وانت دارنا نسايها. اسمعي نساي خلاص. نسينا قايتك. حصلي به. ربينا جالو هذا تبدينا به. الله يسهل علينا. فتحت له خلاص انا عييت مشاكلها هكذا صاحبي. دبر راسك هاي ديها ورا صح. خويا صحة رمضانكم وان شاء الله يجوز بالصحة والهنا. مبروك عليك خويا. الله يسلمك. الله يسلمك.